السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيت نعلم اخواتي المبتدئات كيفية حساب سعر الكيلو وسعر الحبة وسعر ال quantité اللي تخرجها لك 500 ولا 250 غرام مارغرين. شوفوا، باش تحسبوا سعر الحبة، شوفي الحبة شافيها، اذا كريمة الزبدة ولا توفيا ولا شوكولا ماكسون هذيك السائلة اللي نديروها في الوسط. و les motifs هنا، اذا كان فيها motif واحد تحسبيها 7000 للحبه. هذا ال motif يكون صغير باه نحسبوها 7000 للحبه. واذا كان فيها زوج تاع les motifs تحسبيها 8500. واذا كان فيها motif واحد mais هذاك ال motif يكون كبير، يعني نحسبوها 7500 للحبه. هذا الاسعار بالنسبة للحبه، يعني sablé prestige. دروك نروحو نحسبو سعر الكيلو. هنايا سعر الكيلو ساهل، كي تكوني تعرفي تحسبي سعر الحبة تعرفي تحسبي الكيلو. هنا نوزنو الكاطو تاعنا ونضربوه في سعر الحبة، تعطيكم السعر تاع الكيلو. هنا نعطيكم مثال، الكاطو تاعنا سعر الحبة تاعه 7500 والكيلو فيه 19 حبه. هذه 7500 نضربوها في 19 تعطينا سعر الكيلو. هنايا سعر الكيلو تاعنا في هذه 7500 و19 حبة 142,500 للكيلو. هذا هو السعر، هذا هو حساب سعر الكيلو. هنا حساب سعر الكيلو ساهل، مش حاجة كبيرة، ولا juste تكوني تعرفي الحبة تاعك شحال السعر تاعها. هذه هي. دروك نروحو نحسبو سعر ال quantité اللي تخرجها لنا 250 غرام ولا 500 غرام مارغرين. نروحو للصابلي، شدت لنا la pâte. هنا نروحو نشوفو شدت لنا la pâte والزواق تاعها شافيها من فوق، من الداخل الحشو شرانا دايرين فيها، ونحسبوهم كامل ونضربوهم في اثنين. par exemple هنايا la pâte تاعنا دات لنا 500 غرام مارغرين، دات لنا sucre glace، دات لنا البيض، دات لنا مايزينا و la vanille، فرينة و la levure. هنا كامل نحسبو كامل المكونات. كيما هنايا sucre glace ما لازمش نحسبو باكية كاملة، لازم للكاس، انا نقدر للكاس ب3000، يعني زوج كيسان ب6000. هنايا كاس تاع المايزينا نحسبه انا 2005. هنايا la vanille نحسبها 1000 للمغرف، وهنا عطر الليمون نديره ثاني ب1000. هنا لازم تحسبي كامل المكونات، يعني شوكولا اللي درتيها من فوق، الحشو اللي كي دايرته من الداخل، الشوكولا vanille ولا توفيا اللي راكي دايرتها من الداخل، كامل نحسبوهم ونضربوهم في اثنين. هذا هو سعر ال quantité اللي تخرجه لك 250 ولا 500 غرام مارغرين. هذا الفيديو بالنسبة للصابلي، الفيديوهات الجاية إن شاء الله نجيب لكم حلويات أخرى. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير وانتهلاو في رواحكم، وأي استفسار ولا ما فهمتوش مليح خلوا لي commentaire نعاود نشرح لكم، وتبقاو على خير. bye bye.